الفكرة كثير حبيتها وحسيتها simple لدرجة انه قادرين نكون فيها ب different looks، ب different moods. نحن بموقع التصوير تبع أغنية القصايد لمريم فارس. بتبلش القصة وقتها مريم يجيبها حدا من البحر من بعد ما قضت حياة طويلة هونيك، وقرر البحر يجيبها على اليابسة. حبيت هالمرة أعمل شيء مخصص بالمنطقة الشرقية تبعيتنا وروح على South Africa.